السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله راح تشوفوا معايا كيفاش راح نحضر نوعين من الصبلي بعجينة واحدة. بالنسبة للمقادير عندي أول شي 500 غرام من المارغرين تكون طرية، ثم راح نضيف لهم كأسين من السكر الناعم، كنت كيلتهم بهذا الكاس اللي السعة نتاعو 250 مليلتر، ونضيف لهم أيضا نصف كاس من الزيت. الكاس هذا هو نفسه اللي كيلت به السكر، وقرصة ملح. نخلط بالخلاط الكهربائي جيدا حتى نحصل على كريمة. الآن راح نضيف البيض، راح نضيف 3 حبات كاملين زائد صفارين. أنا البيض نضيفه بهذه الطريقة لأن شريته من المحل، ما عرفتش إذا كان طازج أو لا، من الأحسن نضيفوه بهذه الطريقة. بعد ما خلطت جيدا البيض راح نضيف كذلك كأسين من نشا الذرة أو المايزينا اللي كيلتهم كذلك بنفس الكاس اللي كيلت به السكر الناعم. راح نضيف كذلك عطر الفانيليا، تقدروا تستعملوا البودرة، أنا نفضل نستعمل هذا نتاع السائل، ونواصل الخلط. الخليط هذا اللي حصلت عليه راح نقسمه على 2، لأني راني حابة نحصل على نوعين من الحلوى. إذا حبيتوا تحصلوا على 3 أنواع تقدروا تقسموه إلى 3 أو 4 كما تحبوا. الكمية الأولى راح نضيف لها عطر الشوكولاتة، لأني راني حابة نحصل على حلوى بذوق الشوكولاتة، وكذلك ضفت لها ملعقة من الكاكاو الأسود اللي راح يعطيني لون، وملعقة من الكاكاو البني. كما نعرفوا الكاكاو البني في الطعم نتاعو أحسن من الكاكاو الأسود، لكن الأسود يبقى عنده ميزة أنه يعطينا لون أحسن من الكاكاو البني. نخلط جيدا، وإذا شفت اللون ماهوش يناسبني نزيد شوية كاكاو بني باش نزيد نرفع درجة اللون. هنا راني رايحة نزيد ملعقة من الكاكاو الأسود. كما راكم تشوفوا ضفت ملعقة لأنني حابة نحصل على لون قاتم شوية، كل واحد وكيفاش يحب. أنا بالنسبة للحلوى تاع الكاكاو نحبها اللون تاعها شوية فونسي أو قاتم. نبدأ نضيف الفرينة تدريجيا حتى نحصل على عجينة طرية. علاش طرية؟ لأنه ربما الفرينة تكون من النوع اللي يتشرب، بعد ما نخلوها ترتاح رايحة تتشرب وراح تكون عجينة مناسبة، يعني خلوها طرية حتى تشوفوها بعد ما ترتاح. إلا شفتوها ما تشربتش نضيفوا لها شوية فرينة.
الآن جا دور العجينة الأخرى اللي ما راح نزيد نضيف لها ولا شي. راح نضيف لها فقط الفرينة حتى نحصل على عجينة طرية، وكما قلت مسبقا ما نكتروش الفرينة، لازم نخلوها طرية ونشوفوها حتى من بعد ما ترتاح. من بعد ما ترتاح لو شفنا العجينة ما تشربتش نضيفوا لها شوية فرينة. مهم جدا أننا نخلو العجينة هذه ترتاح، ما لازمش نخدموا بها مباشرة. أنا لفيتهم في بلاستيك غذائي وراح نخليهم يرتاحوا 15 دقيقة إلى نصف ساعة. بعد ما جيت نفرش الصواني تاعي بورق الزبدة، فكنت نظن أنه عندي كمية تكفيني، ولكن ما كفانيش. فراح نشارك معكم هذه التدبيرة اللي شفتها في وسائل التواصل الاجتماعي، تسلكوا بها رسانكم من توقعوا في نفس الموقف اللي راني فيه الآن. عندي دي 27 الورق اللي نشروه من المكتبة. دهنت الأولى بالزيت، وراح نوضع فوقها الثانية اللي ما راحش ندهنها، الثانية ما راحش ندهنها. ثم راح نضيف فوقها الثالثة اللي هي راح ندهنها جيدا، يعني ورقة ندهنوها وورقة ما ندهنوهاش. العملية هذه تقوموا بها ربع ساعة قبل ما تفرشوه في الصنيوة اللي تدخل للفرن. أنا ما العملية هذه ما نقومش بها دائما، فقط لما يحصل معي هذا الموقف وما يكفينيش ورق الزبدة، فراح نكمل بهذا الورق اللي راني نخدم به أمامكم. أنا التدبيرة هذه شفتها في وسائل التواصل الاجتماعي وجربتها ونجحت معايا، لهذا السبب حبيت اللي ما يعرفوهاش أنهم يشوفوها ويعتمدوها. بعد ربع ساعة فقط راح يتشربوا الأوراق جيدا الزيت وتقدروا تستعملوهم. لما نجو نحلو عجينة الصابلي من الأحسن أننا نحلوها على بلاستيك. البلاستيك راح يكون عملي جدا، لأنه في حالة ما استعملناش البلاستيك رايحين نضطروا أننا نضيفوا الفرينة، وبالتالي راح نفسدوا القوام تاع العجينة والصابلي. لما ندخلوه للفرن راح يتكمش والشكل نتاعو يتغير. في حالة ما حبينا نحصلوا على حلوى بومبي، الشكل نتاعها بومبي، نستعملوا بلاستيك بين الطابع والعجينة، ولكن العملية هذه راح تاخد منا شوية وقت. فأنا رايحة نطبع مباشرة، فقط حبيت تشوفوا معايا هذا الطريقة. راح نطبع مباشرة كما راكم تشوفوا العجينة. لما نورقوها أو نحلوها نخلوها شوية للهواء باش نطبعوا الحبات، لأنه المول هذا راح يلصق لنا إلى بدينا نطبعوا مباشرة. الحلوى هذه نتاع الصابلي لما ندخلوها للفرن من الأحسن نخلوه ياخد لون ذهبي فاتح، يعني ماشي هذاك اللون الذهبي اللي يجي باين في العين، يكون خفيف. الحلوى راح تكون عندها طعم رائع وتجي فيها واحد القرمشة خفيفة، والحلوى تجي بنينة بزاف. بعد ما كملت طبعت العجينة الأولى، الآن جا دور العجينة الثانية بذوق الكاكاو، واختاريت مول على شكل قلب، وراح نطبعها حتى نكمل كامل الكمية تاع العجين اللي عندي. بالنسبة للطهي نتاع هاد العجينة في الفرن هو ماهوش كيما العجينة الأولى، يعني ما لازمش نخلوه ياخد لون ذهبي كتير، فقط لما نشوفوها انتهت أو طابت نخرجوها، ما لازمش تاخد لون. الفيديو هذا أنا خصصته فقط للعجينة. إن شاء الله ربي يقدرني ونقدر نصور لكم التزيين تاع هذه الحلوى، لأنه عندي ضيق وقت رهيب، عندي كمية تاع مقروط وكمية تاع حلوة الطابع لازمني نحضرها. إن شاء الله يا ربي يقدرني ونقدر نصور لكم التزيين ونصور ونعمل المونتاج.
والأساس في حلوى الطابع هو العجينة. لما تكون عجينة الحلوى ناجحة فالتزيين مجال مفتوح، وكل سيدة تزين الحلوى تاعها بالشكل اللي تحبه بالإمكانيات اللي عندها. نتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله، وإلى اللقاء.